صلاة تسبحات باكر من النهار المبارا أقدمها للمسيح ملك وإلهي وأرجو أن يغفر لي خطيائي من مزاميري أبينا دعوة النبي والملك بركاته على جميعنا يا الله إلهي إليك أبكر عطشات إليك نفسي يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومكداك لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب كنت أسكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردل لك لأنك سرت لي عونان وبزل جناحيك أبتهج إلطحقت نفسي وراءك ويمينك عضى ضدني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافر الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبط للسعاد أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد أهللويا وبال الرجل الذي لم يسلق في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاط لم يقف وفي مجلس المستهزئين لم يجلس لكن في نموس الرب إرادته يلهجو نهارا وليلا فيكونك الشجرة المغروسة على مجار المياه التي تعطي صمرها في حينه وورقها لا ينتسر وكل ما يصنعه ينجح فيه ليسوا كذلك المنافقون ليسوا كذلك لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجل أرضي فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاط في مجمع صدكين لأن الرب يعرف طريق الأبرار أما طريق المنافقين فتوبى أهل أهل لماذا ارتقت الأمام وتفكرت الشعوب بالباطل قام ملوك الأرض وتأمر الرؤساء معاً على الرب وعلى مسيح قائلين لنقطع أغلى لهم ولنضرح عنا نيرهما الساكن في السماوات يضحكوا بهم والرب يستهزئ بهم حينئذ يكلمهم بغضبه وبركزه يرجفهم أنا أقمته ملكاً على سهيون جبلي كدسه لأكرز بأمر الرب الرب قال لي أنت ابني وأنا ليوم ولدت سلني فأعطيك الأمام مراسك وسلطانك إلى أكتر الأرض لترعاهم بكذيب من حديد ومسل آنية الفخار تسحقهم فالآن أيها الملوك فهموا تأدبوا يا جميع كضاة الأرض أعبدوا الرب بخشيتين هللوا له برعدتين إلزموا الأدب لأن لا يغضبوا الرب فتضلوا عن طريق الحق عندما يتقط غضبه بسرعة طوبى لجميع المتكلين عليه أعبدوا يا رب لماذا قصر الذين يحزنونني كثيرون قاموا علي كثيرون يقولون لنفسي ليس له خلاص بإله أنت يا رب أنت ونصري مجدي ورافعوا راسي بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبلي كدسه أنا اتقعت وانمت ثم استيقظته لأن الرب ناصري فلا أخاف من ربوات الجموع المحتين نبي القائمين علي كم يا رب خلصني يا إلهي لأنك ضربت كل من يعاديني باطلاً أسنان الخطى صحقتاً للرب الخلاص وعلى شعبه بركته كم يا إلهي إذا دعوت استجبت لي يا إله بري في الشدة فرقت عني ترأف علي يا رب واسمع صلاتي يا بني البشر حتى متى تسكلوا قلوبكم لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكزيم أعلموا أن الرب قد جعل كدسه عجباً الرب يستجيبني إذ ما صرختوا إليه اغضبوا ولا تخطئوا الذي تقولونه في قلوبكم إن دموا عليه في مضاجعكم اصبحوا سبيحة البر وتوكلوا على الرب كسيرون يكلون من يرين الخيران قد أضاء علينا نور وجمك يا رب أعطيت سروراً لقلبي أوفر من الذين قصرت حنتتهم وخمرهم وزايتهم فبالسلام أطجع أيضاً وأنام لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجال يا رب تنستي يا رب لكلماتي واسمع صرائي اسغي إلى صوت البطي يا ملكي وإلهي لأني إليك أصلي يا رب بالغدات تسمع صوتي بالغدات أقف أمامك وتراني لأنك إله لا تشاء الإسم ولا يساكنك من يصنع الشر ولا يثبت مخالف النموس أمام عينيك يا رب أبغط جميعاً فاعل الإسم وتهلك كل الناطقين بالكذيب رجل الدماء والغاش يرزله الرم أما أنا فبكسرتي رحمتك أدخل بيتك وأسجدك الدامة أي كالقدسك بمخافة اهدني يا رب ببراك من أجل أعدائي سهل أمامي طريقاك لأن ليس في أفواهم صدق باطلون هو قلبهم حنجرتهم كبر مفتوحون وبألسنتهم قد غشون فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤمراتهم وككسرت نفاقهم أستصلهم لأنهم قد أغضبوك يا رب وليفرحوا وليفرحوا جميع المتكرين عليك إلى الأبن يصرون وتحل فيهم ويفتخروا بك كل الذين يحبون أمامي لأنك أنت يا رب بارك تصديك كما بترس المصراتي تلالتنا أغلبو يا رب يا رب لا تبكتني بغنبة ولا تؤدبني بصغطة ارحمني يا رب فإني ضعيف اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا وأنت يا رب فإلى متى عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك لأنه ليس في الموت من يذكره ولا في الجحيم من يعترف لك تعبت في تنودي أعوم كل ليلة سريري ود بدموعي ود بدموعي قبل فراشي تعقرات من الغضب عيناي شاختوا من سائر أعدائي ابعدوا عني ابعدوا عني يا جميع فعلي الاسمي لأن الرب قد سمع صوت بكاء الرب سمع تضرعي الرب لصلاة قبل فليخزى وليطرب جدا جميع أعدائي وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا أهل أهل دو أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها لأنه قد ارتفع عظم جلالك فوق السماوات من أفواه الأطفال والردعان هيأت سبحان من أجل أعدائك لتسكتا عدوان ومنطقما لأني أرى السماوات أعمال يديك القمر والنجوم أنت أسستها من هو الإنسان حتى تذكره أو ابن الإنسان حتى تفتقده أنقصته قليلا عن الملائكة بالمجد والقرامة وقته وعلى أعمال يديك قمته كل شيء أغضعت تحت قدميه الغنم والبقر جميعا وأيضا بهايم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالك في البحار أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها نفسها شفاه غشة في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا يستأصل الرب جميع شفاه الغشة واللسان الناتج بالعزائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا فمن هو رب علينا من أجل شقاء المسكين وتنهد البائسين الآن أقوم يقول الرب أصنع الخلاصة عرانيتان كلام الرب كلام النكي فضة محمد مغربة في الأرض قد صفيت سبعات أضعاف وأنت يا رب تنجينا وتعفزنا من هذا الجيل وإلى الضهري المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفعك أكسرت أعمار بل البشر بني البشر آه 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 أهل إليه إلى متى يا رب تنساني إلى الانقيضة حتى متى تصرف وجهك عني إلى متى أردد هذه المشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النار كله إلى متى يرتفع عدوي علي انظر واستجب لي يا ربي وإلهي أنر عيني لألا أنا ما نوم الموتى لألا يقول عدوي إني قد قويت عليه الذين يحزنونني يتهللون إنا أنا زللت أما أنا فعلى رحمتك توكلت يبتهدوا قلبي بخلاصك أسبح الرب المحسن إلي وأرتدوا لإسم الرب العالي أنظروا يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبل قدسك أسالك بلعب في الطريق والفاعل البر المتكنم بالحق في قلبه الذي لا يغش بلسانه ولا يصنعه بقريبه سوءا ولا يقبله عارا على جرانه فعلى الشر مرزول أمامه ويمجد الذين يتقون الرب الذي يحلف لقريبه ولا يغضر به ولا يعطي فضته بالرباء ولا يقبله الرشوة على الأبرياء الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الأباء أنظروا يا أحفظني يا رب فإني عليك توكلت قلت للرب أنت ربي ولا تحتاجوا إلى صلاحي أظهر عجائبه لكدسي الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته قصرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر لا أجمع مجامع من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي الرب هو نصيب مراسي وكأسي أنت الذي ترد إلي مراسي حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة وإن مراسي لسابت لي أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل تنزرني كل يتايا تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل عين لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني وأيضا جسدي يسكن على الرجاء لأنك لا تطرب نفسي في الجحيم ولكن اللهم بإسمك خلصني وبقوتك أحكم لي استمع يا الله صلاتي وأنصت إلى كلام فمي فإن الغرباء أقاموا علي والأقوياء طلبوا نفسي فلم يجعلوا الله أمامهم هوز الله عوني والرب ناصر نفسي يرد الشرور على أعدائي بحقك أستاصلهم فأسبحوا لك طائعان وأعترف لإسمك يا رب فإنه صالحون لأنك من جميع الشدائد نجيتني وبأعدائي نظرت عينا أملك أملك نور رب يرحمني يرحمني يا الله يرحمني فإنه عليك توكلت نفسي وبزل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الإسمي أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي أرسل من السماء فخلصني واجعل العار على الذين يطؤونني أرسل الله رحمته وحقه وخلص نفسي من بين الأجبال إذنبتم الطاربان أسنان أبناء البشر سلاح وسهامون ولسانهم سيف مرهاف اللهم ارتفعوا على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض نصبوا لرجلي في خاخا وأحنوا نفسي حفروا قدام وجهي حفرطين فسقطوا فيها مستعد قلبي يا الله أسبح وأرتل في تمجيدي استيكز يا نفسي استيكز أيها المزمار والكيصار أنا أستيكز مبكران أعترف لك في الشعوب يا رب وأرتل لك في الأمم لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوات وإلى السحاب عدلاك اللهم ارتفعوا على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض استمع يا الله تلبطي وإصغي إلى صلاتي من أقاس الأرض صرخت إليك عندما ضجر قلبي على صخرتي رفعتني وأرشدتني سرت رجائي وبرجا حسينا في وجه العدو فأسكن في مسكنك إلى الضهر وأستزل بستري جناحيك لأنك أنت يا الله استمعت صلاواتي أعطيت مراسا لخياء في إسمك تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنيه إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأباد قدام الله رحمتك وحقك يحفظانه هكذا أرتل لإسمك إلى ظهر الظهور لآفي نظوري يوما فيوما يا الله إلهي إليك أبكر إذا عطشت إليك نفسي يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأراكم وتاك ومكداي لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الإبتهاك نبارك إسمك كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردد لك لأنك سرت لي عونان وبذل جناحيك أبتهج التحكت نفسي وراءك ويمينك عضدتني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون في أسافر الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبط للسعالم أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد أوم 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 ليطرأف الله علينا ويباركنا وليظهر وجه علينا ويرحمنا أوم لتعرف الأرض طريقة وفي جميع الأمام خلاصة فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب كلها لتفرح الأمام وتبتهيك لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمام في الأرض فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب جميعا الأرض أعطى صمارتها فليباركنا الله إلهنا هنا ليباركنا الله فلتخشاه جميع أكتر الأرض أهلموا يا الله اللهم التفت إلى معونتي يا رب أسرع وأعني ليخزى وليخجم طالب نفسي وليرتدوا إلى خلفين ويغجل الذين يبتغون ليشار وليرجع وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعمان نعمان وليبتهك ويفرح بك جميع مع الذين يلتمسونك وليكن في كل حين محب خلاصا فليتعزم الرام وأما أنا فمسكين وفكير اللهم أعني أنت معيني ومخلصي يا رب فلا تبط أنت معيني أنت معيني يا رب إله الكوان تشتاك وتزوب نفسي للدخول إلى ديار الرام قلبي وجسمي قد ابتهج بالإله الحي لأن العصفور وجد له بيتان واليمامة عشا لتضعوا في أفراخها مذابحك يا رب إله الكوان ملكي وإلهي طوبى لكل السكان في بيتك يباركوناك إلى الأبان طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب رتب مصاعد في قلبه في واد البكاف المكان الذي قرره لأن البركات يعطيها واضعا يسرون من كوة إلى كوة يتجلى إله الآلهة في سيونة أيها الرب إله الكوات استمع لصلاتي عن سيت يا إلهي عكوب وانظر أيها الإله ناصرنا واتطلع إلى وجهي مسيحك لأن يوما صالحا في ديارة خير من ألاف اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضلا من أن أسكنا في مزال الخطى لأن الرب الإله يحب الرحمة ويعطي مكدان ونعمة الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء يا رب إلهي الكوات طوبة للإنسان المتكل عليك أهل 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 رضيت يا رب عن أرضا رددت سبيا يا عكوبا غفرت أسامي شعبا سطرت جميع خطايا يا هم حللت كل ركزاك رجعت عن سخط غضباك ردنا يا إله خلاصنا وإسرف غضباك عنك هل إلى الأبد تغضب علينا أو تواصل ركزاك من جيل إلى جيل أنت يا الله تعود فتحييناك وشعبك يفرح بك أرنا يا رب رحمتك وأعطنا خلاصاك إني أسمع ما يتكلم به الرب الإله لأنه يتكلم بالسلام لشعبه والقدسيه وللذين ركعوا إليه بكل قلوبهم لأن خلاصه قريب من جميع خائفي ليسكن المجد في أرضنا الرحمة والحق طلاق يا البر والسلام تلاسمى الحق من الأرض أشراك والبر من السماء تطلع لأن الرب يعطي الخيرات وأرضنا تعطي سمرها البر أمامه يسلك ويطأ في طريق خطواته أن لي أمير يا رب أزناك واستمعني لأنني مسكين وبائس أنا أحفظ نفسي يا رب لأنني بار يا إلهي خلص عبدك المتكل عليك ارحمني يا رب لأني إليك أصرخ النهار كله فرح نفس عبدك لأني إليك يا رب رفعت نفسي لأنك أنت يا رب صالح ووديعون ورحمتك كثيرتان لكافة المستغسين بك أنسيت يا رب إلى صلاتي وإصغي إلى صوت تدرعي في يوم شدتي إليك صرخت فأجبتني فليس لك شبيه في الآلهة يا رب ولا من يصنع كأعمالك كل الأمام الذين خلبتهم ياتون ويسجدون أمامك يا رب ويمجدون ويمجدون إسمك لأنك عظيم وصانع العجائم أنت وحدك الإله العظيم اهدني يا رب إلى طريقك فأسلك في حقك ليفرح قلبي عند خوفه من إسمك أعترف لك أيها الرب إله من كل قلبي وأمجد إسمك إلى الأباد لأن رحمتك عظيمة علي وقد نجيت نفسي من الجحيم السفلي اللهم أن مخالف النموس قد قاموا علي ومجمع الأعزاء طلبوا نفسي ولم يسبقوا أن يجعلوك أمامه وأنت أيها الرب الإله أنت رؤوف ورحيم أنت طويل الروح وكثير الرحمة وصادق انظر إلي وارحمني أعطي عزتان لعبدك وخلص ابن أمتك اصنع معي آية صالحة ليرى ذلك مبغضية فيخزو لأنك أنت يا رب أعنتني وعزيتني أكد أكد أيها الرب مبغضية أساسته في الجبال المقدسة يحب الرب أبواب سيونة أفضل من جميع مساكنا يعبوب أعمال مجيدة قد كيلت عنك يا مدينة الله أذكر رهب وبابل ألتاني تعرفانني هوز القبائل الغريبة وصور وشعب الحبشة هؤلاء كانوا هناك سيون الأم تقول أن إنسانا وإنسانا ولدا فيها وهو العلي الذي أسسها إلى لابا الرب يحدس في قتب الشعوم والرؤسة أولئك الذين ولدوا فيها لأن سكن الفارحين جميعهم في كي أساكن في عون العلي يستريح في زل إله السماء يقول للرب أنت هو ناصري ومالجأي إلهي فأتكل عليه لأنه ينجيك من فخ الصياد ومن كلمة مقلقة في وسط من كبيه يظلل وتحت جناحيه تعتصم عدله يحيط بك كالسلاع فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار ولا من أمر يسلك في الزنة ولا من سكتة وشيطان الظهيرة يسكت عن يسارك ألوف وعن يمينك ربوات وأما أنت فلا يقتربون إليك بل بعينيك تتأمل ومجازات الخطات تبصر لأنك أنت يا رب رجائي جعلت العلي ملجأي فلا تصيبك الشرور لا تدن ضربة من مسكنك لأنه يوصي ملائكة بك ليحفظوك في سائر ترقاك وعلى أيديهم يحملوني لأن لا تعصر بحجر رجلاك تقطى الأفعى وملك الحيان وتصحق الأسدى والتنين لأنه علي أتكلا فأنجيه أرفعه أسطره لأنه عرف اسمي يدعوني فأستجيب له معه أنا في الشدة أنقزه وأمجده ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي أعلمه الرب قد ملكا ولبس الجلال لبس الرب الكوى وتمنطك بها لأنه سبت المسكونا فلا تتزعزا كرسيك سابت منذ البدء وأنت هو منذ الأزال رفعت الأنهار يا رب رفعت الأنهار صوتها ترفع الأنهار صوتها من صوت مياه كثيرة عجيبة هي أهوال البحر وعجيب هو الرب في الأعالي شهدات صادقة جدا لبيتك ينبغي التقديس يا رب طول الأيام أهل لي نوع يا أهل لا تدع قدوسك يرى فسادا قد عرفتني سبل الحياة تملأني فرحا مع وجهك البهجة في يمينك إلى الإنكداء الليلويا السموات تحدث بمجد الله والفلك يغبر بعمل يديه يوم إلى يوم يبد قولا وليل إلى ليل يظهر علما لا قول ولا كلام لا تسمع أصواتهم في كل الأرض خرج منطقهم وإلى أقصص مسكونتي بلغت أقوالهم جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خضره يتهلله مثل القبار الذي يسرع في طريقه من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء لا شيء يختفي من حرارتها نموس الرب بلا عيب يرد النفوس شهادة الرب صادقة وتعلم الأطفال فرائد الرب مستقيمة تفرح القلب وصية الرب مضيئة نير العينين عن بعد خشية الرب زكية دائمة إلى أبدي الأباء أحكام الرب أحكام حق وعادلة معان شهوة قلب مختارة أفضل من الزهبي والحضار الكثير السمن وأحلى من العسل والشان عبدك يحفظها وفي حفزها سواب عظيم الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترى يا رب تنهرني ومن الغرباء أحفظ عبدك حتى لا يتسلطوا علي فحينئذ أكون بالعيب وأتنقى من خطية عظيمة وتكون جميع أكوال فمي وفكر قلبي مردية أمامك في كل حين يا رب أنت معيني ومخلصي رب أنت معيني يا رب رفعت نفسي يا إلهي عليك توكلت فلا تغزني إلى الأبان ولا تشمتوا بأعدائي لأن جميع الذين ينتظرونك لا يغزونك ليغزى الذين يصنعون الإسم باطلا اظهرني يا رب تركك وعلمني سبولك اهدني إلى عدلك وعلمني لأنك أنت هو الله مخلصي وإياك انتظرت النهار كله اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك لأنها سابدة منذ الأزل قطايا شبابي وجهلاتي لا تذكر كرحمتك اذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب الرب صالح ومستقيم لذلك يرشد الذين يخطؤون في الطريق يهدي الودعاء في الحكم يعلم الودعاء طرقه جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظ عهده وشهداته من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيتي لأنها كثيرة من هو الإنسان الخائف الرام يرشده في الطريق التي ارتضى نفسه في الخيرات تسكن ونسله يا رسول الأرض الرب عزال خائفي واسم الرب لأطقيائه ولهم يعلن عهده عيناي تنظراني إلى الرب في كل حين لأنه يكتذب من الفخ رجلي انظر إلي وارحمني لأن ابن وحيد وفقير أنا أحزان قلبي قد قصرات أخرجني من شلائدي اتزور إلى زل وتعبي واغفر لي جميع خطاياي انظر إلى أعدائي فإنهم قد قصروا وأبغضوني ظلمان احفظ نفسي ونجني لا أغزى لأني عليك توكلت أبغضوني الذين لشرا فيهم والمستكمون لسقوبي لأني انتظرتك يا رب يا الله انكذ اسرائيل من جميع شدائده من جميع الله لحمي مضايكي وأعدائي عصروا وسقطوا إن يحارب نجيشون فلن يخاف قلبي وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن واحدة سألت من الرب وإياها ألتمسوا أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي لكي أنظر نعيم الرب وأتفرس في هيكله المقدس لأنه أخفاني في خيمته في يوم شدتي سطرني بستري مزلته وعلى صخرة رفعني والآن هوزا قد رفع رأسي على أعدائي طفت وزبعت في مزلتي زبيحة التهليلي أسبح وأرتل قد رفع استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك ارحمني واستجب لي فإنه لك قال قلبي طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمسوا لا تحجب وجهك عني ولا تنبسوا بغضبين عن عبدك كل معينا لا تغزني ولا ترفضني يا الله مخلصي فإن أبي وأمي قد تركاني وأم رب فقبلني علمني يا رب طريقك واهدني في سبيل مستقيم من أجل أعدائي لا تسلمني سلمني إلى أيدي مضايكيا لأنه قد قام علي شهود زور وكسبوا علي زلمان وأنا أؤمن أني أعاين خيرات الرب في أرض الأحيام انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك وانتظر الرب سني اللعين يا سامن يا الله إلهي لك أبكر لأن نفسي أعتشات إليك يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأرى قوتك ومكتك لأن رحمتي أفضل من الحياة شفتي تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الابتهاء نبارك اسمك يا رب كنت أسكرك على فراشي وفي أوقات الأسهار كنت أردد لك لأنك سرت لي عونا وبزل جناحيك أبتهج كنت أسكرك على فراشي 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 للأمم في الأرض فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب جميعا الأرض أعطت سمرتها فليباركنا الله إلى هنا ليباركنا الله فالتخشاه جميعا أقطار الأرض الليلويا اللهم التفت إلى معونتي يا رب أسرع وأعيني ليخزى وليخجل طالب نفسي وليرتدوا إلى خلف ويخجل الذين يبتغون لي الشر وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعمان نعمان وليبتهج ويفرحوا بك جميعا الذين يلتمسونك وليكون في كل حينين محب خلاصا فليتعظم الرام وأما أنا فمسكين وفقير اللهم أعني أنت معيني ومخلصي يا رب فلا تبطئ الليلويا سبحوا الرب أيها الفتية سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبان من مشارك الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب الرب عال على كل الأمم فوق السماوات مجده من مثل الرب إلهنا الساكن في الأعادي النظر إلى المتوضعين في السماء وعلى الأرض المكيم المسكين من الطرام الرافع البائسة من المسبلة لكي يجلسه مع رؤساء شعبه الذي يكعد العاكرة ساكنة في بيت أمي أولاد فريحة الليلويا يا رب اسمع صلاتي أنصت إلى تلبطي بحقك استجب لي بعدلك ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك فإنه لن يتزكى قدامك كل حيون لأن العدو قد تعضى نفسي وأزل في الأرض حياتي أجلسني في الظلماتي مثل الموتى منزى الظهري اتغر في روحي اضطربات في قلبي تذكرت الأيام الأولى ولهكت في كل أعمالي وفي صناع يديك كنت أتأمل بسطت إليك يديا صارت نفسي لك مثل أرض بلا ماء استجب لي يا رب عاجلا فقد فنيت روحي لا تحجب وجهك عني فأشابه الهابطين في الجبة فلا سمع في الغدوات رحمتي فإني عليك توكلت عرفني يا رب الطريقة التي أسلك فيها لأن إليك رفعت نفسي أنجزني من أعدائي يا رب فإني لجأت إليك علمني أن أصنع مشيئتك لأنك أنت هو إلهي روحك الخدوس فليهدني إلى الاستقامة من أجلي اسمك يا رب تحييني بحقك تخرج من الشدة نفسي وبرحمتك تستقصد أعدائي وتملك جميع مضايك نفسي لأن أنا عبدك أنا أه أي أه أه أي أه اشتركوا في القناة